بسم الله وعلى بركة الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الميكانيك دو بوان ماتيريال بالنسبة للشابيتر 2 السينماتيك دو ان بوان ماتيريال. الوغ في الحصة الفايتة تطرقنا للسيستيم دو كوردوني سيلندريك وساليناها. دونك دابا ان شاء الله غادي نتطرقوا للسيستيم دو كوردوني سفيريك. راه لا ميم تكنيك غنحاولوا اننا لا فيديو الاول غادي نحاولوا ان نركزوا على لا فيكتور يونيتير ديال لو كوردوني سفيريك. والحصه الجايه تكون بسيطه بزاف وتكون عباره على لي كالكول، غادي نحسبوا الفيتاس لاكسيليراسيون اكسيتيرا. مزيان، اول حاجه باش اننا نقدروا نحددوا لو كوردوني سفيريك خاصنا نعرفوا هاد لو بوين ام، حيت كدير لنا حركه في السفير. كيفاش كتكون هاد الحركه؟ شوف معايا، عندك جوج حركات بحالها بحال السيلندر. الاولى انها تقدر تهبط وتطلع كما كنشوفوا، يعني انها كتمشي في واحد المسافه انت هي ام. تقدر انها في هذا اللاكس هذا انها تهبط ولا تطلع تقرب او ولا تبعد من او. كل ما بعدت من او كل ما السفير كبر، كل ما قربت من او كل ما السفير اللي شكلنا هنايا صغار. سي تري بيان. دونك هذا هو اول حاجه، غادي نسميو هذه المسافه هذه ما بين او و ام غادي نسميوها ار. سي تري بيان. دونك ار هو لو غايون فيكتور. اشنو عندنا ار هي لو غايون فيكتور كتكون محصوره. دونك ار محصوره ما بين الزيرو حتى لاش حتى لانفيني. هاد لو بوين ام تقدر تمشي لنا حتى لانفيني. سي تري بيان، حتى لبلوس لانفيني. سي بيان. دونك هنا لانفيني ما يمكنش نديروه فيه، دونك ما نديروش فيه مي اوفر. دونك حيت ما يمكنش اننا نحددوا اكزاكتومون لانفيني شكون هي. الوغ نكملوا الكور ديالنا. قلنا اول عندنا هذا هو لا لين الاول، هذا هو لا لين دو كوردوني الاول. مزيان، فوقاش هاد لو بوين ام تقدر انها تطلع وتهبط. دونك تمشي غير في هاد اللاكس هذا في حاله وحده الا كان تيتا وفي كونستانت. الا كان تيتا وفي كونستانت دونك لو بوين ام ما تقدر تمشي لنا غير في هاد لاكس هذا. دونك هنايا نقدروا اننا نشوفوا ديبلاسمون دي دو او ام. نفترضوا ان هاد ام درت لنا واحد ديبلاسمون اليمونتير صغير من هنا لهنايا، هي دي دو ام. شوف معايا مزيان. الوغ دي دو او ام. الوغ في الحاله فوقاش غنحسبوا هذه؟ في الحاله فاش كيكون عندنا، الوغ هنايا في الحاله فاش كيكون عندنا تيتا وفي اي كونستانت. اي كونستانت راه كيقدر يعطيك في لي كيستيون دو كور كيقولك دون لا كوردوني سفيريك كالكولي لا ديمونسيون اليمونتير ديال دي دو او ام بور تيتا وفي كونستانت. سي سامبلومون يعني تيتا وفي كونستانت. دونك ما كتقدرش انها دير لنا هاد الحركه وهاد الحركه، غير انها كتطلع وتهبط كتعطينا واحد الديمونسيون دي دو او ام. هاد دي دو ام هي هاد المسافه، هي او ام. دي دو ام هي واحد شويه، دونك هي ديك دي دو او ام اللي درنا دابا هي دي دو ار. هي دي دو ار، هي دي دو ار. مزيان، نقدروا نكتبوها على هاد الشكل. هي لا نورم ديال دي دو او ام، متجهه دي دو ام فوا اش في لا فيكتور يونيتير. هاد لا فيكتور دو يونيتير غادي نسميوه نكتبوه هنايا او ار. ها هو لا فيكتور يونيتير الاول او ار. سي تري بيان. فاش في او ار. مزيان، شكون هي هاد المسافه هادي اللي تزادت من ام لام بريم؟ واحد المسافه صغيره، اصغر مسافه تقدر تمشي لها ام الام هي اللي نسميوها دي دو او ام، وهي اكزاكتومون دي دو ار. هي اكزاكتومون دي دو ار. دونك هنايا غادي نحطها دي دو ار. سي تري بيان. حنا حسبنا ديبلاسمون اليمونتير ديال لو بوين ام في هاد اللاكس هذا، حيت عندنا ان تيتا وفي مالهم كونستانت. لا ميم شو دابا نمشيو لا دوزيام لين دو كوردوني عندنا وهو تيتا. الوغ فين راها تيتا هنايا؟ غادي نكتبها لكم باش اننا نضبطوا المسائل ديالنا. الوغ هنايا شي كولور طون نديرو غير هذا نيس. هذه هي تيتا، هذه هي الزاويه تيتا. دونك لو بوين ام، ها لو بوين تيتا ها ام، يعني تقدر تمشي هكا وتطلع، تمشي هكا وتجي هكا، يعني كتكون ولكن كتمشي على شكل سفير. الا لاحظتي هنايا واحد دو بوين مهمين، ان لو كوردوني كارتيزيان اشنو قلنا الا بغات تهبط لتحت ولا تطلع لفوق كتمشي بواحد بحال قلتي واحد لا ضغوات. يعني ها هي السيلندريك، ها الشكل السيلندر ها هو. مزيان، الا كانت لو بوين ام هنايا وبغات تنزل دونك كتنزل فاش في واحد الضغوات تقدر تنزل. ولكن حيت كيكون عندنا سفير ما يمكنش نقولوا انها تنزل، دونك خاصها تنزل بشكل هاكا بحال روتاسيون. يعني كاينه واحد الزاويه هنا حيت نزلت لنا في واحد اللاكس، داكشي علاش سميناها زد ياك. ولكن هنايا حتى دير لنا تكون واحد تيتا.
مزيان. دونك هنايا حيت غنشوفو لو كوردوني سفيريك غادي نلقاوهم انهم 3 وي و تيتا و في. مزيان، تيتا و في سي بيان. داكشي علاش تيتا هادي كدور و في هي اللي كدور، هادي هي الاخرى. مزيان. الوغ نمحيو ونكملو الكور ديالنا. دونك قلنا ان تيتا وهي لو بوين ام اللي كتمشي لنا كتهبط لنا لتحت، ولكن على شكل دوران. يعني هاد تيتا هادي هي، ها هي تيتا. مزيان. الوغ هي لو اونغل، كتبوها هنايا، اونغل ما بين اش، ما بين او زد، لاكس او زد. ها انت او زد واش و او زد او ام، او ام. مزيان، هي الزاويه اللي ما بين او زد او ام افيك اش، افيك هاد تيتا هادي كتنتمي لنا. دونك راه كتقدر دير لنا من زيرو ل بي. دونك زيرو ل بي راه كدير هاد الحركه هادي بحال كتي بحال هكا، يعني من زيرو ل بي. مزيان، يعني من لو بوين زيرو حتى لو بوين بي، وهنا كتكون فيرمي. مزيان. دونك هنايا في الحاله فاش هاد في الحاله فاش كتمشي لنا هكا، غادي يكون عندنا ار وفي كونستونت. يعني هاد لو بوين ام ما تقدرش انها تدور هكا وما تقدرش تطلع وتهبط. دونك عندها حركه وحده اللي تقدر، هي هادي. هذا هو لا لين دو كوردوني 2. مزيان، حيت كتكون ار وفي كونستونت نقدروا نحسبوا ديبلاسمون اليمونتير. تصور هاد ام هادي دارت واحد الحركه صغيره هكا، جات هكا، دونك كتمشي وكتجي هكا، لان قلنا هاد جوج حركات كونستونت. يعني غتمشي غير واحد شويه، نسميوها دي دو او ام. هاي نسميوها هنايا بور، بعدا نكتبو بور ار وفي كونستونت. هنا ديبلاسمون اليمونتير دي دو او ام، يعني حتى تحركنا هاد ام واحد الحركه صغيره هنايا. دونك اشنو غادي يشكل لنا؟ غادي يعطينا هاد المسافه هادي. كيفاش انا غادي نحدد هاد المسافه؟ شوف معايا مزيان، ها هي باش نبسطو داكشي ايكغيك، وهذا هو زد، وهذه هي اكس. مزيان، عندنا لو بوين ام هنا. الحركه اللي كدير هي هادي هكا تقريبا. دونك ها هي لو بوين ام. مزيان، من هنا لهنايا اشنو عندنا تيتا. دونك حيت هادي تحرك، هي جات لهنا وتحركات لهنا، عطاتنا ام بخيم. دونك ها هي الحركه. دونك شحال تحركات هنايا؟ دي دو تيتا، يعني بالزاويه دي دو تيتا. ولكن حنايا بغينا نشوفوا هاد المسافه ام بخيم. هاد المسافه ام بخيم وهي دي دو او ام. صافي، يعني لا نورم ديال دي دو او ام هي هاد المسافه. فاش؟ في لا فيكتور يونيتير. لا فيكتور يونيتير ديال هادي شكون هي؟ هادي لا فيكتور يونيتير راه هي او تيتا، ولا غادي نسميوها او تيتا. دونك هنايا هادي ماشي هكا، دونك لا فيكتور يونيتير ديالها هي تكون ماشيه هكا. دونك ها نتايا معايا، هذا هو او تيتا. او تيتا سي تري بيان. دونك هذه هي او تيتا، يعني تكون ماشيه مع او تيتا. سي بيان. الوغ عندنا هاد المسافه كنديرو نحسبوها سهله. عندنا هادي فيكس، راه قلنا ما كتغيرش. دونك الشعاع هادي راه بشكل دوراني بحال دائره. دونك هاد ار هادي راه ما غاديش تغير، راه هاد ار راه هي اكزاكتومون هي هادي. دونك باش نحسبوا هاد المسافه راه هي ار في دي دو تيتا. يعني هاد المسافه هادي راه هي اكزاكتومون ار في دي دو تيتا. سي تري بيان. دونك هاد المسافه غادي نروبلاسيها، اللي بغينا نحسبو هي ار في دي دو تيتا. سي تري بيان. الوغ حنا حسبنا ديبلاسمون اليمونتير ديال لو بوين ام، دي دو او ام ديفيرون ديال او ام متجهه او ام بور ار او في كونستانت. سي تري بيان. الوغ نكملو الكور ديالنا. يعني هادشي راه بسيط بزاف، غير ركز معايا مزيان باش ما تلقاش مشاكل من بعد. الوغ بقاتنا حركه وحده، شكون هي كدور هاد الدوره هادي، حيت كدور لنا بحال هكا. دونك علاش كدور على لاكس زد؟ دونك لو بوين كدور على لاكس زد بواحد الاونغل اللي نسميوها في. ها هي دونك كدور في، يعني الا جينا نشوفوا لا فيكتور يونيتير اللي كيمشي معاه هي هذا، كيكون ماشي مع السرعه هذه هي او في. سي تري بيان. الوغ الى لاحظنا هنايا ان عندنا لا لين دو كوردوني هو هذا اللي بالزرق. فوقاش تقدر هاد لو بوين دير غير هاد الحركه هادي اذا كانت ار او تيتا مالها كونستونت. اذا كانت ار او تيتا كونستونت غنكتبوها بور
pour R au θ كونستانت. يلا شنو نشوفوا دي دو او ام شحال تساوي لنا. يعني تقدر دير لنا غير هاد الحركه. دونك نفترضوا ان لو بوين ام كانت هنا، دارت لنا واحد الحركه وجات لنا لهنايا. دونك غنسميوها ام بريم. هاد المسافه هي دي دو او ام. فوقاش كتقدر تمشي لنا على هذا غير الا كان ار و تيتا كونستانت ثوابت. مزيان. فوقاش تمشي هاد المسافه هذه يعني لا نورم. دونك باش نحسبوا لا فيكتوريه هي لا نورم ديال هاد المسافه هذه دي دو او ام فاش في لا فيكتور يونيتير. لا فيكتور يونيتير هنايا راه هو اكزاكتومون او او ياك ها هي او في عفوا او في سميناها او في. دونك الاسماء كتختلف من الكور لكور. دونك حتى خاصك تفهم الكور مزيان. مزيان حنا بغينا نشوفوا هاد ديبلاسمون هادي. الوغ شوف معايا مزيان، غنحاول انني ننزل تحت هادي. راه شوف هاد لو بوين ام راه درنا لها الاسقاط على هاد لو بلون هذا لي دو ديمونسيون او ايغريك او ايغريك اكس وي. دونك هذا درنا له الاسقاط لو بوين عطاتنا هاد ام صغيره. ها هي ام صغيره. مزيان. دونك راه لا ميم شوز. راه هاد الام صغيره حتى هي كدير نفس الحركه. ديك الدوير ها هي اللي بينا. دونك هنايا راه حتى هي عندها واحد لا فيكتور يونيتير. عندها نقدروا نرسموه بحال هكا. هو او في، ها هو او في، عفوا وي او في. او في ديال هادي ديال هاد لونغل هذا. مزيان. حنا اش بغينا نشوفوا الديبلاسمون ديالها. شوف معايا مزيان باش نركزوا مزيان في هاد لو بوين هادي. الوغ عندنا كيبان لكم هادي، ها هي عندكم لو بوين ام هي هادي. درنا لها اسقاط جات هنايا. راه كل ما تحركات ام راه دونك بما ان ام كدير هاد الحركه راه حتى هاد لو بوين ام الاسقاط ديالها الصغير حتى هو لا ميم شوز كيدير نفس الحركه. صافي. دونك عندنا حنايا هذه المسافه هي في. دونك الا زدنا تحركنا شويه هنايا غتعطينا ام بريم. هذا هو الديبلاسمون اليمونتير. دونك بما ان تحركنا واحد شويه هنا دونك شنو غتعطينا هاد المسافه هذه. هاد المسافه ما عندناش. هاد المسافه انا غادي نسميها من عندي اي حاجه. اغلبيه لي بروف من هنا لهنا كيسميها غو. انا نبدلها الاسم لان هذا الشيء معطى كان انا اللي كنعطيه. دونك نقدر نسميها ار كبيره. صافي. هاد المسافه من او لام ها هي المسافه او ام كتساوي لنا ار المسافه. يعني لا نورم ديال لا فيكتور او ام صغيره. او ام صغيره كتعطينا ار. هاد المسافه هي ار. سي تري بيان. دونك هذه هي ار. دونك حنايا حيت تحركات لنا لو بوين ام الام بريم شحال تحركات لنا الزاويه دي دو غو دي دو في عفوا دي دو في. سي تري بيان. دونك هنا شنو غتعطينا. دونك الا بغينا نشوفوا هاد المسافه هذه وهي دي دو او ام دونك شحال غتعطينا لا نورم ديالها. صافي. اشنو غتساوي لنا. غتساوي لنا ار فاش في ديك الحركه اللي تحركات ديك شويه يعني دو دو في دي دو في. ولكن انا البروف ما يمكنش انني دي دو او ام نحط له ار دي دو في. هذه وكان ار شكون هي. انا المعلومات اللي عاطينك هما هادو ما عاطيكش انا هاد المسافه. دونك سي سامبلومون كتخدم الاسقاط شي حاجه اللي بسيطه بزاف. كنخدموا هاد المثلث هذا سي سامبلومون. دونك هذه هي تيتا. دونك هذه راه هي تيتا. مزيان. دونك غتقول لي وي سينوس. غتقول لي ان سينوس تيتا كيساوي الضلع المقابل وهو ار على الوتر. شكون هو الوتر هنايا. هو دونك هنايا شو معايا دي دو ار على الوتر. هنا راه الوتر راه هو هذا. لان هنايا بحال قلتي باش نقادوك بحال قلتي متوازي طلع غير الراس ما بينش. فهمتي حيت تفرقوا على نص هكا. دونك فين راه الوتر ها هو الوتر. مزيان. هذا الدرع الاول. الدرع هو الوتر هو هذا. دونك هذا راه متوازي ها هو. دونك الوتر راه هو ار مقسوم على ار. مزيان. يعني ار شنو كتساوي لنا ار صغيره سينوس تيتا. مزيان. دونك يعني عندنا نعوض ار باش ار كبيره نعوضها بار صغيره سينوس تيتا دي دو في. سي تري بيان. نجي نروبلاسيها هنايا. دابا حنا كنحسبوا الديبلاسمون اليمونتير ديال واحد لو بوين ام. في الحاله فاش كيكون عندنا لو كوردوني عفوا لو كوردوني وي سفيريك كيكونوا كونستونط بحال ار تيتا كونستونط اكسيتيرا. دونك هادشي راه كيتحط في اغلبيه في لي كيستيون دو كور. دونك هنايا قلنا لا نورم ديال هذا راه هو هذا. دونك هي ار
sinus θ دي 2 اورو فوا اورو او في عفوا او في ماشي اورو صافي ار سينوس تيتا دي 2 في او في مزيان فوقاش كتكون عندنا دي دو ام كتساوي هاد القيمه سي سولمون سي عندنا ار او تيتا كونستانت اذا كانت ار او تيتا كونستانت في هاد الحاله فان كتكون عندنا ديبلاسمون يونيتير كيساوي لنا ار سينوس تيتا دي 2 في او في سي بيان الوغ نمحيو هادشي ونكملوا الكور ديالنا دونك من هنا كنستنتجوا هاد لي باز ديال لو كوردوني سفيريك حيت نقولك انا لا باز دو كوردوني سفيريك اوتوماتيكمون غتقول لي او ار او في او تيتا مزيان انت خاصك تعرف الديريكسيون ديالهم لا سونس ديالهم تفهموهم مزيان او ار وهي كتكون دائما كتمشي مع المسافه او ام كبيره عندها نفس لا ديريكسيون نفس لا سونس بالنسبه ل او ام ولكن او في كتمشي في هكا دونك كدور على هذا السفير بهذا الشكل هذا و او تيتا هي اللي كتكون هكا دونك هي اللي كدير لنا هذه هي هذه كدير لنا هذه الحركه ما هذه كتهبط وتطلع ولكن بشكل دوراني كما كنقولوا سي تري بيان دونك نمحي هادشي اشنو بقى لنا شرحنا تيتا شرحنا ار في سي سامبلومون الوغ في كتكون محصوره ما بين اش دائما في كتكون محصوره ما بين او ام صغيره و او اكس يعني لاكس او اكس نسبقوا دونك حنا راه خديناها دونك الا سبقت هكا راه بحال خديت دونك بحال خديت هادي راه خصني نديرها من هالجي دونك غنسبق او اكس وعاد ندير او ام صغيره سي تري بيان علاش لان الاتجاه ديال الحركه حنا اختاريناه في هذا الاتجاه نتايا اختاريناه هكا الوغ كان سبقتي هاد او ام عاد او اكس راه بحال العكس يعني هادي ديرها في العكس ياك سي تري بيان الوغ نديرو بحال هكا نكملو الكور ديالنا افيك اش افيك هاد في هادي ابارتيان ا 0 دو بي راه كدور دوره كامله صافي مزيان هنا مفتوح عفوا هادي ايما مفتوح دي دو بي راه كدور دوره كامله هاي اللي هذا بزاف كدور دوره كامله سي تري بيان دونك حنا شرحنا لو كوردوني سفيريك مزيان الوغ دابا غنمحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا نتمنى انكم فهمتوا هادشي مزيان الوغ دابا غادي نشوفو لا باز ديال السيستيم دو كوردوني سفيريك لا باز اللي استنتجنا هنايا هو او ار او تيتا او في دونك غادي نكتبوهم هنا او ار او تيتا او في سي تري بيان وهاد لا باز كيما العاده اي اون باز اورتونورمي ديريكت مازال اون باز orthonormée directe. C'est très bien. Une base orthonormée directe. Et quand on dit une base orthonormée directe, ثلاثة الحوايج خاصنا نضبطوهم. أول حاجة أن ER Eθ Eφ عموديا متعامدين بما أنهم متعامدين إلا درت هادي في هادي ER في Eθ غتعطينا إكزاكتومون Eθ كتساوي لنا Eθ في Eφ مزيان شنو كتساوي لنا Eφ في ER كتساوي لنا زيرو سي تري بيان ER في Eθ كتساوي لنا Eθ في Eφ كتساوي لنا او في او ار كتساوي لنا زيرو يعني او ار متعامده مع او تيتا متعامده مع او في متعامده مع او ار ثاني حاجه انه نورمي يعني انهم مالهم يعني لا نورم ديال او ار كيساوي لنا لا نورم ديال او تيتا كيساوي لنا لا نورم ديال او في يعني انهم فيكتور يونيتير
كيساويو لنا واحد لا ديغنيغ انها ديريكت وهي اللي شرحنا بالاصابع. يعني او ار شنو كتعطينا او تيتا. او تيتا اش كتعطينا او في. دونك هادشي خاصك تعقل عليه. دونك او ار او تيتا ها هي او ار برودوي فيكتوريال او تيتا اشنو غتساوي لنا او في اكسيتيرا. و لا ميم شوز هنا او تيتا الا مشينا هكا مع برودوي فيكتوريال او في اشنو غتعطينا او ار. سي تري بيان. ولا ديغنيير فان او في برودوي فيكتوريال او ار ايغال او تيتا. دونك هادشي علاش كنقولو ديريكت. دونك هاد ثلاثه د لو بوين خاصك تضبطهم مزيان. وإلا درنا او ار ركز معايا، وإلا درنا او ار برودوي فيكتوريال او ار فانه ايغال زيرو صافي. وإلا درت او ار سكالير او ار ايغال ان. دونك هاد لو بوين خاصك تكون ضابطهم. هادشي شفنا في الرابيل ماتيماتيك. الوغ دابا غادي نشوفو ليان افيك لو كوردوني كارتيزيان، العلاقه ما بين هاد ار تيتا في او اكس و ايغريك و زد. مزيان شوف لا رولاسيون بين ار ما بين ار و تيتا او في وما بين اكس و ايغريك و زد في لي كوردوني كارتيزيان. باش انا نشوف هاد العلاقه غادي نحاول انني نجبد بعض العناصر هنا باش يسهل عليا الحساب. اول حاجه نجبد اللاكس. ها انت شوف معايا اللاكس الاول ديما هكا كديرو في الامتحان اكس ايغريك. مزيان هاد اللاكس اكس ايغريك هنا شنو خديت؟ انا خديت هاد لو بلون تحتاني عقلوا عليه او اكس او ايغريك. مزيان اشنو بيناتهم مسافه او ام صغيره. بيناتهم المسافه او ام صغيره. سي تري بيان. هاد المسافه او ام صغيره انت سميها اللي بغيت تسميها. اغلبيه ليكول كيسميوها غو، حنا نسميوها ار لان هذا معطى حنا اللي كنعطيوه. ار ما خاصكش تخليه في لي دوني حيت تكون خدام، حيت تعطي الريزولطا التاليه ما خاصك تخلي ار. ار حنا كيسهل علينا الحساب صافي. ار وهي المسافه، ها هي المسافه او ام صغيره. او ام صغيره هي ار، يعني لا نورم ديال لا فيكتور او ام. مزيان. الوغ اشنو عندنا في هذا؟ واحد لا فيكتور يونيتير غادي نسميوه من عندنا حنايا، غادي نسميوه. دونك حنا ما نخدموش حنا دابا لا فيكتور يونيتير من بعد. مزيان. دونك حنا نخدمو بهذا لو بلون، وضروري نخدمو بلو بلون هذا اللي الفوق. شوف معايا باش حنا نلقاو تيتا، باش نقدروا نلقاو تيتا و ار. مزيان تبع معايا. دونك تعطينا هذا نختاروا هذا لو بلون. شوف معايا او ام. او ام ها هي او ام، يعني هذه هي او ام لو بوين ام صغيره. ها هي او ام و او ام و او ام و زد. او ام و زد نختار انا هذا او ام و زد. مزيان. واشنو بينات؟ اشنو ما بين هاد او ام هذا زد وهذا او ام؟ اشنو بيناتهم هادي. شكون هذا؟ هو ار. بيناتهم ار، المسافه او ام كبيره. ما بيان. فين راه تيتا؟ تيتا راه هي هادي، هي تيتا. مزيان. وهي اكزاكتومون تيتا هي هادي. سي تري بيان. دابا هادشي وحيد رسمنا هادو، دابا كلشي يسهل علينا. الوغ الهدف ديالي هو نلقى اكس و ايغريك و زد اون فونكسيون ديال تيتا و ار و في. صافي. مزيان. الوغ غنحاول انني ندير هنايا اول حاجه عندنا هاد الزاويه فين راها هي هذه هي في. متفق مع علاش؟ لان عندنا هنا او اكس او ام صغيره بيناتهم الزاويه في، هي اللي حطيت هنايا. سي تري بيان. شنو غتقول لي هنايا؟ غتقول لي ان كوس في اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الضلع المحايد. هاد الضلع المحايد هو الاسقاط ديالو هو اكس، حيت كنسقطوا هاد ام صغيره، هادي راه ام صغيره، حيت كنسقطوها كتعطينا اكس، حيت كنسقطوها كتعطينا ايغريك. هادشي يعني راه شرحنا صافي. لو بوين ام حيت سقطوها هنا تعطينا مسافه اكس و ايغريك، وهاد المسافه اكس و ايغريك مالها كتغير على حسب التغير والحركه ديال لو بوين ام. مزيان. دونك حيت كنقولوا كوس في يعني كتساوي لنا الضلع المحايد. شكون هو اكس مقسوم على الوتر. الوتر وهو هاد المسافه هذه هي او ام، هي ار اللي سميناها. سي تري بيان. دونك هنايا غادي نلقاو ان اكس شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا كوس
غنضربو ار هنا كتساوي لنا ار كوس في. ولكن انا هاد ار راه ما خداماليش، هاد ار راه معطى من عندي انا، ما عطيهليش البروف. دونك هاد ار خاصني نحيدو. دونك غادي ندير نحيد انا هاد ار. هذا هو السؤال، ركز معايا مزيان. عندي انا هاد المسافه هادي راه هي ار، او ام صغيره راه هي ار. دونك نقدروا نحيدوها الا درنا الاسقاط. هنايا شنو عندنا؟ هنا عندنا سينوس تيتا. شنو كتساوي سينوس تيتا؟ الضلع المقابل هو ار مقسوم على اش؟ على الوتر. شكون هو الوتر؟ هو ار صغيره. دونك هاد ار كبيره اللي بغيناها هي ار صغيره سينوس تيتا. دونك غنجي نروبلاسيها هنايا. دونك اكس شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ار صغيره سينوس تيتا في كوس في. دونك هاني جبت اكس اون فونكسيون ديال تيتا و في. هاد لي كيستيون راه كيتقدروا يتعطاوك في الامتحان في لي زيكزام. دونك هادشي خاصكم نضبطو. الوغ سي بيان، حنا سالينا القضيه ديال اكس. دابا نشوفوا القضيه ديال ايكغيك. ها هي ايكغيك، غنديروا الاسقاط هنايا. هادي راه هي اكزاكتومون في. مزيان، اشنو كنسجلو هنا؟ كنسجلو ان سينوس في اشنو كتساوي لنا؟ الضلع المقابل. شكون هو ايكغيك مقسوم على الوتر. الوتر هو ار. دونك هنا قدرنا نجبدو ايكغيك. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ار سينوس في. سي تري بيان. تقول لي انت ار راه معطى من عندنا، نقولك سي سامبلومون ار ها هي. غنجي نروبلاسيها هنايا. دونك كتعطينا ار كتساوي لنا ار صغيره سينوس تيتا سينوس في. سي بيان. دونك دابا هاني عندي اكس وهاني عندي ايكغيك اون فونكسيون ديال ار و تيتا و في. غتقول لي مازال عنصر واحد اخر هو زد. غادي نقول لك وي زد شي حاجه اللي بسيطه بزاف. ها هو الزد عندنا. دونك غادي نديرو له الاسقاط هنايا. دونك ها هي عفوا. دونك هادي راه ار صغيره. دونك زد هانت هاد او ام. وي ها هي او ام. الا درنا له الاسقاط هنا دونك لان هادي تيتا. دونك بالنسبه للزد تعطينا ار. دونك ها هي. دونك هنايا وي ها هي الكوس. ما نديرو الاسقاط لا. دونك عندنا هنايا، شوف معايا هنا، ان زد تعطينا كوس تيتا. الضلع المحايد هو المسافه زد وي مقسومه على الوتر هي ار. سهله. دونك ار سي تري بيان. دونك هنايا زد حنا جبدناها كتساوي ار كوس تيتا. مزيان. حنا جبدنا دابا العناصر كاملين اكس و ايكغيك و زد اون فونكسيون ديال ار و تيتا و في. سي بيان. الوغ نمحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا. الوغ من بعد غادي نشوفو دابا لا غولاسيون اونتر لا فيكتور اونيتير، وهذه مهمه بزاف. دونك غنخدمو بنفس لي لاكس. ركز معايا. الوغ شوف معايا مزيان، راه شي حاجه بسيطه بزاف. فهمتي؟ عندنا لاكس او اكس غنخدمو بهذه. هو لا فيكتور اونيتير ديالو شكون هو؟ او اكس. لان حنا بغينا نشوفو لا غولاسيون اونتر لي فيكتور اونيتير. اي فيكتور اونيتير ديال لو كوردوني كارتيزيان و لي فيكتور اونيتير ديال لو كوردوني سفيريك. مزيان. شكون اللي كيعامل هاد الاونيتي هاد او اكس؟ هو او ايكغيك. مزيان. هي او ايكغيك. اشنو ما بين او اكس و ايكغيك؟ بيان مسافه او ام صغيره. هاد او ام صغيره شنو سميناها حنايا؟ عندنا ار. دونك هاد لا فيكتور اونيتير اللي غادي يكون معاه حنا نطلقوا عليه شي سميه كيما كان. تسميه او ار كبيره انا صافي. اغلبيه راه كيسميها اورو. ولكن انا بغيت نسميها لان هاد الاسماء من عندنا ما خاصهمش يبقاو في التالي. صافي. انا بغيت نسميها او ار. هاي او ار كبيره. مزيان. الوغ غنمشيو للجهه الاخرى. الجهه الاخرى شنو كاين عندنا؟ كاين عندنا موان اكس او اكس. الوغ شوف معايا مزيان، نرسم هذا مزيان باش يبان لكم اشنو كاين هنا. مزيان. غنقولوا نفترضوا ان هذه هي لو بوين الاسقاط. طنطان جاتنا لو بوين ام هنا. هذه هي لو بوين ام. الحركه اللي كدير هي كاينه واحد دائريه بحال هكا. هاي عفوا. دونك تقريبا هاك. سي تري بيان. دونك هاد الحركه هذه ديال هذه شكون هي او في ديال الزاويه تيتا. هي او في. يعني الا جيت نرسمها غتكون مالها، غتكون دايره بحال هكا. هذا ماشي بحال هكا. صافي. سي تري بيان.
مزيان. الوغ غتكون هذه هي او في. صبر نصايبوها مزيان باش صبر نرسمو مزيان باش تفهموا الفكره وصافي. مزيان بحال هكا. دونك غنقولو حنايا في هذه هي او في. صافي مزيان. هاد او في هادي اشنو عندها؟ ما بين ما بين شكون اللي طالع الفوق هكا اللي جاي معاك؟ هو او ار او ايكغيك عفوا. لا فيكتور او ايكغيك ها هو هذا هو اللي كيكون هنايا. مزيان. وكيكون الاخر هنايا شكون هو؟ هو موان او اكس. هذا او اكس، هذا موان او اكس، موان او اكس. يعني هاد او في كتكون ما بين او ار و موان او اكس. سي بيان. دونك ها هي او في. سي بيان، سي تري بيان. دونك هذا نحتاجو ونحتاجو حتى هذا. شوف معايا مزيان. اشنو عندنا؟ او ام صغيره. او ام صغيره سميناها باش بهاد لا فيكتور انيتير اللي درنا او ار من عندنا. مزيان. دونك ها هو لا فيكتور ديالنا او ار. مزيان. شكون اللي كتعامل معاه؟ هي او زد. او زد. سي تري بيان. شنو بيناتهم؟ بيناتهم ار، يعني او ار. او ار اللي بيناتهم هادي راه او ار كبيره عفوا. او ار كبيره. او ار كبيره. من هنا عندنا ار كبيره، يعني سميناها او ار كبيره. سي تري بيان. هنايا ركز معايا. هنا شنو ناقصنا؟ ناقصنا او تيتا. ضروري خاصنا او تيتا لان حنا بغينا نشوفو اون فونكسيون ديال تيتا. فين راها تيتا؟ غتقول لي تيتا هي الحركه اللي شنو كتطلع وتهبط، يعني تيتا نازله هكا. مزيان. ها هي شوف معايا. ها هي او ار. شوف معايا الفوق هنايا. هادي او ار ياك. نمحيو هاد او في باش تبان هكا. او تيتا. او تيتا. مزيان. اشنو قلنا؟ قلنا انه او زد طالعه للفوق هكا. او زد. سي بيان. الوغ هادي فين ماشيه؟ هاد ار. هاد ار هذا لا فيكتور انتير هو هذا. دونك راه داير هكا. دونك حنا تقريبا اشنو قلنا؟ قلنا ان او ار و تيتا بيناتهم نقولو حنايا هاهي. دونك هذه هي او ار كبيره. مزيان. حنا الهدف ديالنا في او ار او تيتا. او ار او تيتا. لا مي دونك هنا او تيتا نازله هكا. او تيتا دايره هكا. دونك راه او تيتا جايه هابطه هكا، يعني او تيتا جايه في هاد الاتجاه بحال هكا. او تيتا ركزوا معايا مزيان لان شحال من واحد كيدير في ليكزام او تيتا هي هادي، كيدير او ار او زد ويحط لك او تيتا دايره هكا. لا هادي خطا. هادي راه موان او تيتا. موان او تيتا. شتي او تيتا في ماشيه. او تيتا عاد كيجي لتحت ديال او زد. ها هو او زد. سي تري بيان. لتحت ديال او زد جاي بحال هكا. الوغ او زد يعني موان او زد. هكاك. دابا نشوفو لي زون الزوايا اللي بيناتهم. كنعرفو ان ما بين او ار و زد اشنو عندنا؟ تيتا. ما بين ار و زد كاينه تيتا. دونك ها هي اصلا ها هي تيتا. دونك هاد تيتا راه هي اكزاكتومون هي هادي. دونك انا غادي نحتاج هاد جوج حوايج. هاد جوج حوايج اللي غادي نحتاجها. يلا ركز معايا وحل معايا دماغك. الوغ دونك هنا الزاويه عندنا في اكس و ار عندنا فيه وهذه هي فيه. سي تري بيان. الوغ غادي نجبدو اول حاجه نجبدو او ار. نجبدو هاد او ار هادي اللي عاد لنا المشاكل. هادي هي اللي بغينا نطيرو عليها. او ار ما خاصهاش تبقى. عندنا اون فونكسيون ديال اكس و ايكغيك. الا سقطناها على هادي تعطينا كوس في او اكس وهنايا سينوس في او ايكغيك. صافي مزيان. الوغ دابا غادي نشوفو الهدف ديالنا هو نلقاو او ار ياك بدلالات اكس و ايكغيك و زد. او ار صغيره فين راها؟ غتقول لي او ار ها هي او ار صغيره، يعني الا سقطنا على زد غتعطينا الضلع المحايد. عندنا كوس تيتا
او زد. ياك ولا سقطناها على او ار غتعطينا سينوس تيتا او ار كبيره. مزيان، هاد او ار كبيره ما بغيناش نلقاوها، دونك غادي نروبلاسيوها باش هاد او ار غادي نحيدها وغادي نروبلاسيها بهاد النتيجه هادي، يعني عامل على ولا شوف غادي نشر نيشان سينوس تيتا في هادي اش غتعطيك؟ غتعطيك كوس في او اكس. سينوس تيتا في هادي غتعطيك زائد سينوس تيتا في سينوس في او ايكغيك. سي تري بيان. هانت جبتي او ار اون فونكسيون ديال اكس ايكغيك زد. مزيان، راه بحال هكا كيتعطيو في الامتحانات شي حاجه اللي بسيطه بزاف. الوغ دابا غادي نشوفو او تيتا. غادي تمشي تقلب لي على او تيتا هنايا. او تيتا تقول لي ها هي او تيتا. غنقولك سي تري بيان. هاد او تيتا نديرو لها الاسقاط على ايكغيك. اشنو تعطينا؟ يعني الضلع المحايد، يعني كوس تيتا او ايكغيك او ار، عفوا او ار هذا سقطناه على او ار بلوس، حيت سقطناه على ار سقطو على موان زد موان، دونك هنايا وهنا الضلع المقابل يعني موان سينوس تيتا او زد. هنا واش نحط البروف هكا؟ لا، هاد او ار راه من المعطيات ديالي انا اللي حطيتهم، خاصني هاد او ار نحيدها. دونك شحال كتساوي لنا؟ غادي نروبلاسيو ار بهاد النتيجه. دونك هاد كوس تيتا نضربها هنايا، يعني كوس تيتا غنضربها في كوس في او اكس بلوس كوس تيتا فاش؟ في سينوس في او ايكغيك بلوس موان، نحيو هادشي موان سينوس تيتا او زد. سي تري بيان. دونك بقى لنا اخر حاجه، حنا جبدنا او تيتا اون فونكسيون دو او اكس او ايكغيك او زد. دابا بقات لنا اخر حاجه وهي او زد. او زد ها هي غادي نسقطوها على ايكغيك. شنو غتعطينا؟ او ايكغيك، لا حنا او زد، لا عفوا او ار او تيتا او في اللي مازال او في، عفوا اما او زد راه داخله في لي كوردوني كارتيزيان. غادي نقلبو على او في راه هي، غادي نسقطها على او ايكغيك غتعطينا كوس تيت في، عفوا كوس في لان الزاويه في او ايكغيك، وهنا نسقطوها على اكس يعني غتعطينا تيتا، يعني الضلع المقابل سينوس موان، علاش؟ لان موان او اكس موان سينوس في او اكس. سي تري بيان. حنا جبدناهم بثلاثه، دونك سي تري بيان. نجي نرجعوهم. دونك هادو باش نشوفو واش غلطنا ولا لا. عندنا او ار اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا كوس تيتا او زد، ها هي كوس تيتا او زد بلوس سينوس تيتا في كوس في او اكس، ها هي سي تري بيان، بلوس سينوس تيتا في سينوس في او ايكغيك. سي بيان. او تيتا اشنو كتساوي لنا؟ كوس تيتا او ار، دونك هادي ها هي راح بدلنا هاد او ار وروبلاسينا هنايا، عطنا لنا كوس تيتا كوس في او اكس، كوس تيتا كوس في، وي سي تري بيان، كوس تيتا سينوس في او ايكغيك موان، سي تري بيان. دونك واخر حاجه او في كتساوي لنا موان سينوس اكس كوس في او اكس. سي تري بيان. دونك هنا محيت هادي غتعطينا او ايكغيك، وهنا موان سينوس بعدا موان، وي سينوس تيتا و زد. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. اهم حاجه هو انك تعرف ترسم هذا مزيان، وهذا الخطا ما توقعش فيه. حاول غير انك تشوف ان في او تيتا ماشي هكا، ماشي هكا. شحال من واحد كيدير هنا بلوس او تيتا وكيرسم هكا موان او ار، كيخرج له النتائج كاملين خاطئين. سي تري بيان. نمحيو هادشي ونكملو. بقات لنا اخر حاجه وهو الاشتقاق، ديريفي دو فيكتور دو باس. الوغ نمحيو هادي، دونك هادي مبقاتش باينه مزيان، حيدوها. الوغ تبع معايا. ديريفي دو فيكتور دو باس هما هادو دي دو او ار دي دو تيتا دي دو في، يعني الاشتقاق ديال لي فيكتور دو باس. لو فيكتور دو باس هما لو فيكتور يونيتير او ار او تيتا او في. مزيان. الوغ نمحيو هادي مزيان. سي تري بيان. الوغ قلنا انهم كاينين ثلاثه د لا تكنيك باش نقدروا نحسبوا هاد لي ديريفي. انت كتختار التكنيك اللي كترتاح فيها، صافي. كل راه تلقى فيه تكنيك وحده كيبغيوش يكثروا عليكم. الوغ اول تكنيك وهي باستخدام لا فيكتور روتاسيون. يعني انت خاصك اول حاجه تعرف سي كوا سا فيكتور روتاسيون اوميغا، تعرف تحسبو فيكتور روتاسيون اوميغا ديال
سفير مزيان. دونك هاد لا تكنيك هادي هي كنفضل انا. دونك نجي نرسمو باش نقدروا نحددوا لو فيكتور روتاسيون اوميغا. ولكن هنا لو فيكتور روتاسيون اوميغا راه ماشي بحال السيلندر. السيلندر لقينا فيه غير كيدور مره واحده، غير واحد تيتا. هنا راه كاين جوج زوايا، كاين تيتا وفي، يعني خاصنا نعرف فين كدور تيتا على من كدور، وفي على من كدور. تيتا على من فيكتور اونيتير كدور عليه، وفي على من فيكتور اونيتير كدور عليه. سي تري بيان. الوغ دابا غادي نرسم بعدا، نعاود داك الرسم في سهل. الوغ عندنا هنايا ايكغيك وهنا اكس وهنا زد. دونك عندنا لو بوين ام هي هادي. مزيان هاد لو بوين ام الحركات اللي كدير كدور هكا ياك. سي تري بيان. نجيبو ام هنايا باش يبان لنا ام ياك. ولا كدير هاد الحركه هادي كدور هكا، ولا كتمشي وكتجي، كتمشي وكتجي. سي تري بيان. وهاد المسافه هي ار. وقلنا ان هاد الزاويه هادي هي تيتا. شكون هي تيتا؟ هي اللي كتخلينا انها تطلع وتهبط باش بحال كدور على واحد الحاجه. دونك هاد الحاجه هي خاصنا نكتشفو دابا. اما هادي راه باينه، اما حيت كنديرو اسقاط ديال ام كتعطينا ام صغيره. دونك هادي هي او ام صغيره، وهادي هي في. دونك في راه باينه علاش كدور. في راه كدور على زد، ما عندناش مشكل. دونك هاد في باينه على من كدور. غنديرو في بوين ياك الاشتقاق ديال هادي على لا فيكتور اونيتير اللي كدور عليه. كدور على او زد. شكون هو لا فيكتور اونيتير؟ هو اس زد، يعني كدور على اس زد. ما عندناش مشكل هنا. بلس هنايا هادي على من كدور. الا لاحظتي هادي هاد تيتا حيت كتمشي وكتجي على من كدور، راه كدور على هاد الدويره هادي. الا لاحظتي شكون هو لا فيكتور اونيتير ديال هاد الدويره هادي؟ شكون اللي هو؟ شكون هو هاد في، يعني او في. ها هي او في، او في يعني هادي او في راه دايره بحال هكا، وهادي مالها كدور. سي سامبلومون لان هادي شوف معايا. دونك خاصنا شي سفير. دونك غير شوف معايا، نفترضوا ان هادي سفير، فهمتي؟ دونك الا هادي حيت كدور هكا، حيت كنقولوا كدور هكا، كدور هكا، فين راه لا فيكتور اللي خارج منها كيكون ديما داير بحال هكا مزيان هكاك. دونك وقلنا لا فيكتور الاخر هو كيدور هكا، لو اونغل الاخرى هي كدور هكا. دونك على من كدور ديما كدور على او في. دونك عقلوا عليها هكا. دونك يعني تعطينا تيتا بوين، تيتا بوين، لان هاد تيتا هادي هي اللي كدورنا على لي فيكتور اونيتير او في. او في سي تري بيان. حنا جبدنا لو فيكتور روتاسيون. دونك ضروري ان تكون عارف تجبدو. مزيان حنا جبدنا. دونك عرف فين تجبدو، عاد تحفظ هاد لا غولاسيون، ماشي كتحفظ وكتمشي نو. سي تري بيان. يعني يقدر يبدل لك هادشي، يقدر يبدل لك او زد او في اكسيتيرا. داكشي راه غير الرموز، يقدر يبدلهم لك البروف. يلا ركز معايا مزيان. الوغ دابا هنايا هاد لا فيكتور دائما خاصنا يكون في لا ميم باز. عندك او اكس او في، دونك اما او اكس تحولها، اما هاد او زد عفوا، اما او زد تحولها للباز، هاد او زد تحولها لا باز او في او تيتا او ار، ولا هاد او في تحولها لا باز كارتيزيان او اكس او كيك او زد على حساب لي كيستيون اللي بغا يعطيك. حنا لي كيستيون اللي بغا يعطينا هو غادي نشدو الاشتقاق. ركز معايا شو معايا. الاشتقاق ديال دي دو ار على دي دو تي اشنو كيساوي؟ كيساوي اوميغا ياك ديال صفر برودوي فيكتوريال او ار. يعني باش نقدروا نحسبوا البرودوي فيكتوريال ديال واحد او ار خاصو يكون مع واحد لا باز معاه في نفس لا باز. يعني خاصني هاد زيد ما تبقاش، خاصني نحولها او في او تيتا او ار باش نقدر نحسب البرودوي فيكتوريال. اما الا قالك حسب دونك ولا هادشي حتى نشوفوه في الشابيتر الاخرين بلا ما نحرقوا المراحل ونطولوا الكور. دونك المهم اننا هاد او زيد ما خاصهاش تبقى. باش ما تبقاش خاصني نعرف انا شحال كتساوي او زيد. الوغ عندنا او زيد، اشنو كيساوي لنا او زيد؟ حنا داك الرسم معليش نعاودو. دونك قلنا انه عندنا او زيد دايره بحال هكا. دونك بحال هاد الرسم هذا خاصكم ضابطينو. وهذه هي او ار كبيره، وعمودي هنايا بيناتهم او ار صغيره، وهنايا عندنا او تيتا ياك، وهنايا لتحت موان او زد. سي تري بيان. دونك هنايا او زد الا سقطناها على هنايا، دونك الزاويه كتكون هنايا هي تيتا.
إلا سقطنا هنايا تعطينا كوس تيتا او ار بلوس، وهي هادي دونك هنا تعطينا تيتا، يعني موان. علاش موان؟ لأن موان او زد موان سينوس تيتا او تيتا او تيتا. سي تري بيان. دونك كتبوها هنايا، يعني كوس تيتا او ار موان سينوس تيتا او تيتا. سي بيان. الوغ نمحيو هادشي. الوغ اشنو قلنا غادي نشدو هاد او زد نروبلاسيوها هنايا اون ديريكتومون. شنو غتولي في بوان فاش في او زد، يعني في هادي، يعني في كوس تيتا او ار بلوس في بوان في هادي، يعني موان في بوان سينوس تيتا او تيتا، واخيرا بلوس تيتا بوان او في. دونك احنا حولنا كاملين لواحد لاباز ديال سفيريك او ار او تيتا او في. دونك غادي نجي لهنايا، هادي شنو كتساوي لنا؟ تبع معايا. الوغ غنبداو بالاولى، تعطينا في بوان كوس تيتا او ار برودوي فيكتوريال اش او ار. سي تري بيان. كنعرفو ان او ار برودوي فيكتوريال او ار توجور ايكال زيرو. هادشي شرحناه. وإلا كان العكس وإلا كان وإلا كان الضرب كيكون واحد، ار برودوي سكالير ار كيكون واحد. دونك هادي مشات لنا للزيرو، الوغ نحيدوها، يعني مشات لنا للزيرو. دونك دابا شنو درنا هادي فاش برودوي فيكتوريال او ار. دابا نشدو هادي برودوي فيكتوريال ار وهادي برودوي فيكتوريال ار، صافي. الوغ هادي تعطينا موان، هادي مشات للزيرو، تعطينا موان في بوان سينوس تيتا او تيتا برودوي فيكتوريال او ار. سي تري بيان. اشنو عندنا او ار كتعطينا او تيتا. او تيتا شنو كتعطينا او في. هاكاك او في كتعطينا او ار. او ار برودوي فيكتوريال، عفوا راه او تيتا يسبقنا. او تيتا برودوي فيكتوريال او ار، راه هنايا راه العكس ديال السام، يعني غتكون موان، يعني موان مع الموان تولي بلوس. اشنو او في بلوس او في، ها هي او في. سي تري بيان. بلوس تيتا بوان، هادي تيتا بوان او في برودوي فيكتوريال او ار. عاش فين راه او في، ها هي او ار نفس السام، يعني غتكون عاديه. او في برودوي فيكتوريال او ار غتعطينا او تيتا، غتعطينا او تيتا. سي تري بيان. الوغ حنايا حسبنا الاشتقاق، غادي نشوفو واش صحيح. شنو عندنا هي تيتا بوان او تيتا، ها هي في بوان، ها هي في بوان سينوس تيتا، ها هي سينوس تيتا او في. سي تري بيان. دونك هاد لا تكنيك هي اللي زوينه، كتعرف لا فيكتور روتاسيون، كتحسب لي او تيتا الاشتقاق ديال او ار او تيتا او في. هادشي راه مهم بزاف. الوغ الا بغيت نحسب عاوتاني الاشتقاق ديال دي دو او تيتا، الوغ دي دو او تيتا على دي دو تي اشنو كيساوي؟ بيان جوي عليكم، لا فيكتور روتاسيون برودوي فيكتوريال او تيتا. مزيان. لا فيكتور روتاسيون هو هذا، اشنو غنديرولو؟ برودوي فيكتوريال او تيتا، يعني هذا او تيتا، هذا او تيتا، هذا او تيتا. غنبداو بالاول، غيعطينا في بوان كوس تيتا او ار برودوي فيكتوريال او تيتا. اشنو قلنا؟ محينا هادي او ار كتعطينا او تيتا كتعطينا او في. سي تري بيان. اشنو عندنا هنا؟ او ار او تيتا او في، دونك ما عندناش مشكل هنايا. دونك تعطينا او في. مزيان. بلوس مازال ما سالينا، عفوا موان، لان عندنا موان في بوان سينوس تيتا او تيتا. او تيتا برودوي فيكتوريال اش او تيتا. او تيتا برودوي فيكتوريال تيتا ايكال زيرو، دونك هذا كامل مشى لنا للزيرو، حيد عليا. بلوس تيتا بوان او في. سي تري بيان. برودوي فيكتوريال او تيتا او في فين راها هي؟ او تيتا ها هي، يعني السهم فين ماشي العكس ديال السهم، يعني موان، يعني هذه تعطينا موان او ار، يعني هذه تعطينا موان او ار. ها هي او ار، وهاد الموان نحطوها هنايا. دونك نجيو نتاكدوا اشنو تعطينا. ها هي موان تيتا بوان او ار، هنايا في بوان كوس تيتا او في. سي تري بيان. بقى لنا اخر حاجه هي دي دو في. الاشتقاق ديال الحديث عطينا او في. مزيان. الوغ
غنحيدو اشنو غتعطينا تيتا بوان كوس تيتا او ار برودوي فيكتوريال او في. اشنو غتعطينا او ار برودوي فيكتوريال او في؟ ها هي او ار برودوي موان او تيتا، غتعطينا او تيتا ولكن راه موان او تيتا، موان او تيتا. سي تري بيان. الوغ نكملو هنايا او تيتا يعني موان تيتا بوان سينوس تيتا او تيتا برودوي فيكتوريال اش او في. سي تري بيان. الوغ عندنا او تيتا او في او ار، ما عندناش مشكل، غتعطينا او ار هاكا ولا ديغنيغ ايكال زيرو، صافي التالية ايكال زيرو. دابا حنا كنحسبو هنا راه في، يعني في مع في تعطينا زيرو، يعني بلس زيرو، دونك غتعطينا هاد النتيجة. اجي نشوف واش هي هذيك، يعني موان في بوان كوس تيتا او تيتا، دونك ها هي موان في بوان كوس تيتا موان تيتا بوان سينوس تيتا او ار موان تيتا بوان سينوس تيتا او ار. دونك هذه هي لا تكنيك الاولى. نشوفوا لا تكنيك الجوجه، ولكن يعني نشوفوها غير في ليكزومبل الاول صافي، باش ما نطولوش بزاف، الكره راه طولنا بزاف الكره. الوغ لا تكنيك الجوجه ساهله، كتشد هاد او ار كتقسمو، كاين شي حاجه مستاهل من هادشي ولكن فيها بزاف د الخدمه. كنشدو دي دو او ار على دي دو تي وكنبداو القسمه. يلا بدا لي القسمه. الوغ عندنا هنايا شحال من فاريابل؟ عندنا 3 لي فاريابل، حيث ان او اكس راه كنعرفوا انها كونستونت ثابت، الا اشتقينا كيعطيك زيرو. دونك عندنا هنا دو فاريابل، يعني نديرو الاشتقاق ديال السينوس. الاشتقاق ديال السينوس هو الكوسينيس، والاشتقاق ديال الموان كوسينيس، والاشتقاق ديال الكوسينيس هو موان سينوس. الوغ تبع معايا، الاشتقاق ديال السينوس وهو الكوس، يعني كنديرو الاشتقاق ديال تيتا هو الاول، ها هي تيتا بوان لانها فونكسيون ياك. في الاشتقاق ديال السينوس وهو الكوس تيتا، حنا سالينا الاشتقاق الاول كنضربوه في هادو كوس في او اكس مزيان، بلوس سينوس تيتا غنخليوها، اشتقيناها في الاول دابا نخليوها. دابا نشتقو الكوس، الاشتقاق ديال الكوس شحال هو؟ موان ولكن كنشتقو قبل كنشتقو العنصر اللي وسط الكوس، شكون هو في، يعني في بوان موان. شكون هو الاشتقاق ديال الكوس؟ هو سينوس في. الوغ في او اكس احنا سالينا الاول صافي، هاد الثالث راه كونستونت يعني كيبقى لنا بحال هكا. يلاه بلوس نكملو الاشتقاق ديال السينوس. الاشتقاق ديال السينوس هو الكوس، يعني نديرو بعدا تيتا بوان هي الاولى ونديرو كوس تيتا. الاشتقاق ديال السينوس وهو الكوس غنديرو في بوان هي الاولى، عفوا بعدا نضربوها بعدا في السينوس في ياك او ايكغيك، عاد نديرو بلوس غنخليو دابا السينوس تيتا ما نقيسوهاش. اشنو غنشدو هاد السينوس في غنشتقوها تعطينا في بوان في بوان. الوغ الاشتقاق ديال السينوس شكون هو؟ هو الكوس، كوس في. سي تري بيان، او ايكغيك ما تبقاش صافي. ما هذا شنو بقى لنا؟ بقات لنا اخر حاجه هي الكوس بلوس. الاشتقاق ديال الكوس هو موان السينوس، ولكن قبل كنشتقو لداخل، يعني موان تيتا بوان سينوس تيتا او زد كونستونت، يعني غنضربو هنا. دونك احنا سالينا الاشتقاق. دابا نحاولوا اننا نشوفوا صحاب او تيتا نجمعوهم، صحاب تيتا نجمعوهم، وصحاب في نجمعوهم. صحاب تيتا هما هادي وهذا وهذا، دونك شنو غتساوي لنا؟ تيتا بوان عامل على اش؟ على كوس تيتا في كوس في او اكس، دونك بلوس كوس تيتا سينوس في او ايكغيك موان سينوس تيتا او زد. سي تري بيان. باش كتفكر هاد الكتابه غتقول لي اكزاكتومون هي هي هادي، ها هي شوف معايا كوس او اكس كوس او اكس سين كوس سين او ايكغيك كوس سين ايكغيك موان سين وي. دونك هادي اللي بين قوسين راه هي اكزاكتومون او تيتا، دونك هادي راه هي اكزاكتومون او تيتا. مزيان نكملو. دابا جمعنا صحاب او تيتا، دابا نجمعو صحاب في بوان. الوغ بلوس في بوان عامل. يلا سير معايا، اشنو تعطيني هنا؟ راه موان سينوس تيتا سينوس في او اكس. اشنو اخر بقات لنا هادي بلوس في بوان راه عملنا بها سينوس تيتا
كوس في او إيكغيك. سي تري بيان. كاين شي عامل مشترك اخر، كاين سينوس، نقدروا نزيدو نعملو بالسينوس. يعني شنو كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا تيتا بوان او تيتا، هادشي كامل راه كيساوي لنا او تيتا بلس تيتا بوان. باش غنعملو بالسينوس، سينوس تيتا عامل على موان سينوس في او اكس بلس كوس في او إيكغيك. سي تري بيان. باش كتفكركم هادي تقول لي اكزاكتومون هي او في موان سينوس في او اكس بلس كوس في او إيكغيك. تقول لي اكزاكتومون كتساوي تيتا بوان او تيتا بلس في بوان سينوس تيتا. هذا كامل باش نروبلاسيو ب او في. سي تري بيان. دونك هادي هو الاشتقاق ديال دي دو ار على دي دو تي. دونك هنا غادي نخليكم تخدموا هاد الجوج بنفس لا تكنيك، واش تخرج لك النتيجه ولا لا. صافي. الوغ سي تري بيان. الوغ غير هنايا في هاد لو بوين هادي باش تركزوا مزيان في الاشتقاق، حيت تشتق هاد. دونك هادي تكنيك اخرى. دونك غير غنوريك انا حيت تشتق هادي دي دو او في على دي دو تي، وهادي تعمل وكذا، غتلقاها كتساوي في بوين فاش في او ار. صافي. غتلقى هاد او ار هي اللي كاينه هنايا. صافي. هاد او ار غتروبلاسيها بالنتيجه اللي عندك. او ار هو داك لا فيكتور يونيتير اللي افترضنا. صافي. غتلقاها هكا مكتوب على شكل او، وهاد او ار غادي تعاود تحولوا الكتابه ديال تيتا وبدالات اون فونكسيون ديال تيتا وفي اكسيتيرا، وتعطيك النتيجه، وتعطيك اكزاكتومون هاد النتيجه هادي. سي تري بيان. الوغ اخر تكنيك، وهي لا تكنيك ديال لا ديريفي بارابور ا تيتا و بارابور ا في. غير هنايا هاد لا تكنيك راه ماشي بحال لي كوردوني سيلندريك كنا كنقولوا انها كتساوي لنا لي فيكتور اللي في نفس المنحى اكسيتيرا. دابا لا، دابا راه عندنا جوج دورات، عندنا تيتا وعندنا في. يعني انا حيت نجي نقول لك ديغون لا ديريفي بارسيال ديال او ار بارابور ا تيتا، الزاويه تيتا، اشنو تساوي لنا؟ راه كتساوي لنا او تيتا. وي كاينش مشكل، ولكن حيت تجي تشتق لا ديريفي بارسيال ديال في او ار، وي او ار بارابور ا في، راه عندنا جوج زوايا، عندنا تيتا وفي. اشنو تساوي لنا؟ غتلقاها كتساوي سينوس تيتا او في. صافي. سي تري بيان. الوغ باش نخدموا هاد لا تكنيك نحاول ندير واحد الريزومي. دونك كنديرو دونك اكزومبل. شنو بغينا نحسبوا الاولى مثل الاشتقاق هادي. باش نحسب هادي اول حاجه كنحسب ديفيرونسيال ديال او ار. شكون هو الديفيرونسيال ديال او؟ عفوا الديفيرونسيال سي ان توتال اكزاكت، يعني كتكتب على شكل دي دو ار، هو لا ديريفي بارسيال ديال او ار بارابور ا تيتا، الزاويه الاولى في دي دو تيتا ياك، بلس لا ديريفي بارسيال ديال او ار بارابور ا تيتا فاش في دي دو تيتا. عفوا درنا هنا تيتا، دابا هنا نديرو في، يعني عندنا جوج زوايا في وهنا في. دونك هذا هو دي دو او ار. لا ميم شوز هكا كتكتب بالنسبه دي دو تيتا دو دو اكسيتيرا. دونك حنا بغينا الاشتقاق ماشي الديفيرونسيال، يعني غنديرو دي دو او ار على دي دو تي، يعني كلشي غنقسمو على دي دو تي، غتعطينا دي في بارسيال ديال او ار على دي في تيتا ديال دي دو تيتا على دي دو تي بلس دي دو او ار على لا ديريفي بارسيال ديال في دي دو في على دي دو تي. دونك شنو تساوي لنا؟ هادي راه حسبناها، ها هي غتعطينا او لا فيكتور او تيتا. قبل منها بعدا كاين تيتا، الاشتقاق ديال اش كيساوي لنا؟ تيتا بوين، وهادي او تيتا بلس الاشتقاق ديال اش كيساوي لنا في بوين، وهاد او هذا شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا سينوس تيتا او في. غتقول لي استاذ منين جبتي هادو؟ راه ماشي جبتهم من راسي، راه شديت هاد او ار هادي واشتقيتها في تيتا، درت لا ديريفي بارسيال بارابور ا تيتا. لا ديريفي بارسيال راه شرحناها في الرابيل ماتيماتيك، يعني كتعتبر كلشي كونستونت غير تيتا لي فاريابل، وكتشتق اللي فيه تيتا هو كيشتق. بحال هادي راه سينوس تيتا
هي بوحدها لا تشتق. بالنسبه لكوس في و اكس راكي تعتبر كونستونت تساوي كابيس. داك لا ميم شوز هنايا عطاتني هذه النتيجه. دونك هذه هي لا تكنيك الثانيه باش انني كنحسب لا ديريفي بارسيال ديال لا باز ديالنا. دونك هادو هما ثلاثه لي تكنيك اللي خاصكم ضابط صافي. دونك نتوما حاولوا انكم تخدموا او تيتا او في بهاد لا تكنيك هذه، نخليكم شويه تخدموا التمارين. دونك كيما كتشوفوا راه نفس النتائج، المهم هو نفس النتائج. دونك انت في الكره تلقاو حدا من هاد لا تكنيك هادو في ثلاثه. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله نتاع الكور ان شاء الله ديال لا ميكانيك دو بوان ماتيريال.